السلام عليكم الاخوان، ومرحبا بكم عند La Casa dei Coches. اليوم ان شاء الله عندنا هاد CLA هادي، غادي نبدلوا la poste radio Android sur mesure ديالها وغادي نركبوا لها LED l'ambiance. اجي تشوفوا معنا، حنايا déjà بدينا فيها الخدمه. دور السي ادم هيدا، حنايا déjà بدينا فيها الخدمه. هذه الانجليز، مولاها تاق فينا وجا عندنا من الانجليز، ولا ماشي مغربي، وتاق فينا الحمد لله وجا عند La Casa dei Coches، عرف بان الطوموبيل ديالو غادي تكون في امان وجا عندنا. اذا هذه هي السيارة ديالنا، حنا بدينا فيها في السيخ. عندنا poste ديالها، هذا هو le poste original كان ديالها، كان هنايا، حيدناه وغادي نركبو poste sur mesure ديالها ديال مرسيدس، كيجي هنايا فيه version Android الاخرى. هذا poste Android ماشي CarPlay، CarPlay la option، يعني باش تكونوا عارفين، حيت بعض الناس كيعملوا videos كيغلطوا عباد الله، كيبقى غير يهضر وصافي، ما عارفش شنو معنى CarPlay، ما عارفش معنى ديال ال Android، ما عارفش حتى معنى ديال sur mesure، ما فاهمش شنو هي معنى. دابا هذا ال poste Android ولكن فيه option ديال CarPlay. CarPlay شنو هي؟ هي واحد ال option CarPlay كتكون في ال iPhone، و Android Auto كتكون في اي تليفون كيكون Android. التليفون ديالك كيت afficha في هذا l'afficheur هذا، كتقدر تخرج poste كيخرج original مع السيارة ديالك، كيكون فيه هاد l'option هادي. الاغلبية ديال الطوموبيلات من 2020 الفوق كاملين فيهم CarPlay، كتكون اما CarPlay USB اما CarPlay sans fil، صافي. هذا هو ال CarPlay. اما تقول لي poste CarPlay ما عندها حتى شي معنى، كتكون هي كتخربق صافي بالنسبة لبعض الناس كيعملوا شي فيديوهات. اذا السيارة ديالنا هي هذه، وغادي نريكلو LED l'ambiance، ماشي sur mesure ديالها ولكن LED l'ambiance standard. ان شاء الله غادي يطلع مزيون بحال اللي راكب في هاد الجولف هادي هي، وغادي نريكلو la caméra. اذا السيارة ديالنا هي هذه، ان شاء الله استناو معنا ال résultat الاخر وغادي تشوفوا ال finition، والخدمة غادي تكون ان شاء الله ناضيه. قطع الله يدير الخير. اخوان، السيارة ديالنا راهي مساليه، ولكن ال résultat غادي تشوفوها من الديار البريطانيه. شوفوا ما شاء الله السيارة ديالنا، راه نسيت ما قلت لكم، راه هذه مصبوغه عندنا عند chapiste ديالنا سي هشام، تبارك الله عليهم و les jantes. عملنا له هاد phare smoke، مولاها صراحة عجباتو بزاف، طلع تما قلت له ضروري تعمل لي فيديو تما. شوفوا الاخوان كيفاش جات، شي حاجة ما دايراشي. شوفوا LED l'ambiance اللي ركبنا له الاخوان داخل، هو poste Android. شوفوا poste كيفاش طلع الاخوان، شي حاجة روعه. وهذوك les sorties اللي كيشعلوا الضوء تا هما، و LED l'ambiance تا هو كذلك. تمتعوا العوينات ديالكم الاخوان، شوفوا شي حاجه، انا قلت لكم من القلب، شي حاجة ما شاء الله. بغيتو شي حاجة الاخوان، مرحبا بكم عند La Casa dei Coches، النمرة هي في الفيديو، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، وانتم كتشوفوا اللي كاين.